هلا وغلا بأطلق متابعين بالعالم. قد شفت فورد اف 150 هجين كهرب، هذا هجين وهايبرد، فيه محرك بنزين وفيه مولد كهربائي وفيه بطاريات ليثيوم. الشكل الخارجي نفس الشكل الخارجي حق البنزين. شلون تفرق انه هذا هايبرد؟ راح يكون هنا مكتوب باور بوست، والشكل الخارجي كله نفس شكل البنزين. قوة الأحصنة 430 حصان. الشكل الخلفي نفس شكل البنزين. صرفية البنزين راح تمشيك اللتر 13.3. طيب شلون أعيش جو سيارات الهايبرد؟ أول ما تشغل السيارة راح تعرف إن الموتر شغال كهرب. الحين شغال الموتر على كهرب، ما في أي صوت. طيب شلون أعرف إن الموتر شغال كهرب زيادة؟ تضغط على الزر هذا راح يطلع لك بالشكل